Et de retour، مساء النور، مساء ال bonsoir، صحة فطوركم. عاودت وليت لكم toujours boutique Family، mais رانا في ال Family deux maintenant. اين انتم؟ قولوا لي غير qualité d'image. Allez، on vous attend. يقروا كاع نهار صغار، لا يقروا غير نص نهار. فوتي فوتي حبيبتي. انا هاد التربية تاع انا فرحت من نقصت، كنت سمينه بزاف. لا هكا خير، هي la santé، لا قلنا ننقصوا. يعطيك الصحه، بسلامه مدام. اين انتم؟ Vous êtes là؟ نوريكم الجديد ولا ما نوريلكمش؟ نوريكم الجديد ولا ما نوريلكمش؟ كاين هادو les petits، donc جبنا لكم les pulls هادو pour les jeunes filles، les dames. انا profitو عابر qu'il y a pas de monde، ديري في الضو باش يبان الدونتيل تاعه عابر. عندنا deux modèles، دوك نوري لك رقيه لي الضو، le reflet تاع الضو راهي. Donc كاين هاد ال modèle avec la petite dentelle، وكاين راجل نقصت. Je prends pas de jus، مانيش نشرب les gaz، ما ناكلش الخبز، راني نشرب الماء بزاف، راني ندير فيه الرند والليل. هذا c'est bon. Donc كاين هاد les pulls تاني تاع Primark، كاين les vestes en cuir، وغادي نوري لكم الجديد تاع اليوم، وجديد بالقوة. اليوم جبنا لكم هاد les Converse شابين بزاف pour les jeunes filles. كاين في ال blanc، كاين في ال rose، ودخل ال botte، ال botte تاع البنات اللي كانوا يحوسوا عليه. هذا avec pochette، فيه هاد la couleur، فيه هاد la couleur في ال gris، وفيه في ال noir. ياك جماعة درنا لكم live في les bottes، دخل لنا les bottes. Donc كاين هاد الموديل شابه بزاف، orthopédique، خفيفة بزاف. Elle fait 2000 دينار، 2000 دينار باش تلبسوا كاع، باش ما تقولوش فين مغلي علينا. Donc باش تلبسوا كاع pour les bottes هادو تاع البنات كانوا دخلونا الاولين sans pochette. هذا موديل جديد avec pochette شباب بزاف، هذا البنات اللي كانوا يحوسوا عليه. Pour les bottes Kiabi راه كاين les modèles اللي كملوا وكاين les modèles اللي مازالهم كاينين. Donc غادي نوري لكم كاع واش راه عندنا في الحانوت. Les Adidas راه عندكم le choix، رانا جبنا لكم la tendance تاعكم، رانا نتبعوا la mode تاع البنات. Donc عاود وريت لكم les Primark، les cardigans راهم ثاني زادوا دخلوا اليوم. ايناس ما كاش، كثري غير الماء اختي وديري فيه، ديري في الليل قيسي فيه tranche تاع الليم وديري فيه الرند، والصباح شربي au moins زوج قرع. الله يبارك. Merci beaucoup رجاء، merci beaucoup، merci beaucoup. كاين هاد ال bottes c'est la tendance ثاني pour les dames، كي هادو تاع صحاب Mobilis و Djezzy. كاين les modèles هادو عاود دخلت البنات، شنو عاود دخلت هذه اللي كانت من 36 41 كملت، راهي عاود دخلت، راهي دخلت فيها 3 couleurs. هي ها كاين لهم عندي في الحانوت، راهم دايرين live يتفرجوا فيا، هم معايا يتفرجوا. هذه فيها les couleurs، هذه aussi فيها les couleurs، فيها ال blanc، فيها ال rose، ال noir تاعها وين راهي هذه عابر؟ ال noir تاعها كملت؟ ما شفتهاش. هذه فيها ال blanc، فيها ال noir aussi، شابين بزاف les bottes. غادي نعاود نوري لكم les bottes. كاين هذا اللي كانوا يحوسوا على الطويل، وهذا اللي جبناه جديد شباب ثاني تاع اسبانيا، فيه noir، فيه marron chocolat، وال marron هذا. Les blazers كاين les tailles اللي كملوا وكاين اللي بقاو. مرحبا بك ايناس حبيبتي. Les blazers Zara original l'orange. Oui حبيبتي، veste noire cuir شحال؟ 3800 ma chérie. كاين هاد les cardigans تاع Primark ثاني شابين، هاتكو تاع دروك، فيهم les couleurs وفيهم grande taille aussi. هادو راهم دايرينهم 1700. Donc les blazers عندنا من 8000 حتى 9500، كيما هادو وهادو كاع 9500. Les blazers هما كاع 9500 عندنا. Les robes pour les jeunes filles aussi، les liquettes grande taille، mais les couleurs نقصوا، بقى لنا ال marron وال orange وال bordeaux. عندي هاد les petits blazers تاع ال velours راهم promotion 1000 دينار هما، وهاد les jupes. Col roulé راني رايحت لكم، جيت ال col roulé ma chérie، صبري. Les pyjamas اللي كتسقسيني على les pyjamas، دوك نوري لها les pyjamas aussi. Primark عندي ها هما. عبير جيت توري les pyjamas منا، روحي منا. لا تسقسي البيجاما ها هما. كاين ها كاين plusieurs modèles تاع بيجاما. كاين بيجاما بدينا صايرة عندنا بيجاما تاع Primark. كاين عندك هذا يجي معها هذاك الشباب. كاين بيجاما Primark راهي كاينه حاضره معانا. ها هما les pyjamas كانوا فيهم les tailles، وحطينا هاد les sweats تاني pour les jeunes filles يديروا sport وكل شيء. وكاينه في ال coton، même pyjama coton، pyjama coton، pyjama coton تاني راهي كاينه، راهي حاضره تاع Primark. دوك انواع تاع veste noire، هادي pyjama toujours راهي كاينه بهم. ها كاين même هادو les petites pantoufles تاع الدار في ال blanc، في ال gris، في ال rose. Les pyjamas كاين في ال coton وكاين في ال polaire. Les vestes noires هادو تاني يديروا 9500. Les blazers تاع Zara راه فيهم، ما بقالناش ال XL، ما بقاش. ال marron باقي فيه XL، ال noir باقي فيه غير ال S وال M. Par contre le marron راه فيه XL، اللي كانوا يسقسوا على ال XL راه كاين. كانوا يقروا CM. Les montres جبنا لكم les montres. Les bas راهي عندنا، هادي شابه بزاف تاع espagnole، شابه بزاف فيها كاع les couleurs. نعاود نوريكم les testeurs، les testeurs اللي قلت لكم راهم عندنا. جبنا les testeurs شابين بزاف، وجبنا هاد la gamme تاع RVA. RVA c'est une gamme tunisienne، mais c'est des produits تاعها bio شابين بزاف، surtout هذا le gel nettoyant. وكاين هذا le masque، هذا c'est pas masque، بديل الزيت ندير après كي تدوشي ديريه. Le blazer il fait 9500 ام يازن. فيها les shampoings، هاد la gamme تاعهم شابه بزاف RVA. تدخلوا sur internet، راني حاطه في la page تاعي الكاتالوج تاعها تبغوا تشوفوهم. C'est des prix raisonnables. فيها shampoing anti-chute، فيها shampoing anti تاني les cheveux gras، les cheveux secs، راه كاين زعما فيها les produits شابين. Mais هاد le savon انا راني نغسل به زعما روعه روعه روعه. كاين هاد اللي عندهم كرعيهم راهم متشقين وكلشي اللي هادوك، راه جبنا هاد la crème spéciale pour les pieds. دوك نحط لكم le catalogue تاعها تشوفوه. وكاين هذا le masque تاني، وجبنا تاني هذاك ورات علينا قص مازال ما وصلش. Les crèmes تاع اليدين دوك صاي غادي تخدموا وكل شيء. Primark يديروا 2000 دينار les pyjamas. هذا بديل الزيت ولا اروع. واللي سقستني على البيجامات ها هما كاين دوك هاد les pantoufles تاني تاع Primark شابين. Les pyjamas هما 2000 دينار au choix، كاين غير هادو 1500. Les blazers 9500، رانا en pleine promotion، donc راهم 9500 au choix. كاين هاد les cardigans يديروا 130000 Bershka، فيهم les tailles surtout pour grandes tailles pour les dames وكل شيء. و pour les bottes ها هما رانا حاطين. كاين les bottes عندنا نشوفوا 2700، 3500، 4500، 5500. بديل الزيت واه للشعر هذاك نيشان. شحال درنا بديل الزيت؟ 120000. تسقسي على بديل الزيت. Les Adidas راه عندكم le choix. نعاود نوريكم ال côté تاع les bottes اللي جبناهم اليوم. Donc ها هما les bottes راه كاين خير. وهذه جبناها جديدة اليوم شابه بزاف، فيها 3 couleurs de 36 40 الى 2000 دينار. نونا مرحبا بكم، هذه هي مرحبا بكم، restez toujours branchés. كاين هذا البنات demi-saison شباب فيه XS، S، M، L، XL الى 1000 دينار. Primark toujours. Donc راه عندكم le choix، راه عندكم les modèles. مرحبا بكم، صحة فطوركم، restez branchés toujours جديد مع boutique Family. Et صحة فطوركم ومساء ال bonsoir، bye bye.